كليب نانسي عجرم الرائع لليلى كنعان يبدو أنه في خفايا وخبايا أخرى، حيث أن الشاعر خالد تاج الدين هو هاجم المخرجة وقال بأنه كليب حس بيك. انفردت المخرجة بوجود اسمها بالفونت الكبير، أما أسماء الناس اللي شاركت في العمل الملحن والكاتب وغيرهم جاء اسمهم بالفونت الصغير. نشوف التفاصيل مع بعض. حس بيك عارفة إنك نفسك أبقى بين إيديك. الشاعر الغنائي خالد تاج الدين وأزمة تهميش اسمه وباقي فريق العمل من كليب نانسي عجرم الجديد حس بيك. بغض النظر عن اللي حصل، جي له مرة حد محترم جدا اللي هو المنتج بتاعه، وهي كانت عن طالب مذكور أصلا. جي له مرة راح عن طالب مذكور سمعها عنك، لقيت طالب يكلمني بيقول لي مبروك نانسي عجرم خالد أغنية حس بيك. مش كفاية تقول بحبك بالعيون. أعرب عن استياءه من خلال حسابه على فيسبوك بعد أن وضع علامة توضيحية على اسمه ليقارن حجم اسمه وحجم اسم المخرجة قائلاً: ليه يا رب ما خلقتنيش مخرجة؟ بصراحة اللي تفهموا عقل وتهميش لفريق عمل من شاعر وملحن وموزع هم أصلاً سبب في وجود التراك اللي أخرجتيه وحط اسمك بالبنت العريض عليه. هاشتاج خالد تاج الدين. حكاية أن أنا شفت اسم ليلى كنعان، لقيت اسمها كبير قوي directed by ليلى كنعان قد كده، بدور على اسمي بقى لقيت ما فيش خالص، كلهم يعني انا وخالد عز وطارق مدخور و كل الكاست قد كده. فطبعا انا ساعتها قلت ازاي ومش ازاي وما ينفعش، واحنا خدي بالك انا اصلا ايه، انا شغال من زمان جدا، يعني مثلا انا عندي كليب مثلا اللي هو بتاع يوم ورا يوم، شوفي من يعني من سنه كام اسمي طالع فيه، يعني خدي بالك انا يعني كل كليباتي سواء عربي يعني اسمي بيطلع بالعربي او بالانجلش بيطلع محترم، يعني اخر كليب عامله بتاع 20 ومين اختار اللي برضه الاسم طالع كويس. اخر كليب برضه بتاع انا راجع بتاع تامر عاشور، عندك عمرو دياب وماله، عندك عمرو دياب ليل نهاري، عندك حسين الجسمي وحشة دنيتي، وعندك بحبك موت يوري مرقدي، كل ده انا مبسوط. لكن كليب نانسي عجرم انا برضه مبسوط ان انا اشتغلت مع نانسي عجرم فنانه محترمه طبعا، بس انا كنت زعلان من حته الاسم. حتى كمان انا فتحت اليوتيوب شانل ما لقيتش برضه ولا اسم الشاعر ولا الملحن ولا الموزع. وعن جديد خالد تاج الدين، في محمد حماقي، في عمرو مصطفى ان شاء الله حوالي 4 أو 5 اغاني برضو، وفي حاجات مع شيرين ان شاء الله. عمرو دياب بالذات ما ينفعش اقول لك حاجه من اغانيه لحد ما تنزل، يعني حتى لو اسم الاغنيه عشان بيزعل عمرو شويه. حاسه بيك وانت عارف اني حاسه بكل ده، نفسي افهم قول لي ما تسيبني